ميكرواند. مرحبا، انتم توا في ال micro-ondes، ال rubrique اللي تسخن الاخبار البايته، ونبداو ب surprise عيد الحب اللي فاجأتنا بيها الباربي منال العمارة. سمعت عليك تعيش حب جديد نساك، حب زمان يا ويلي من نسيان. سمعت عليك ليا ما عاد فيك مكان، واحدة غيري جات خذاتك مني خذات. ملا رقة وملا إحساس، هذا شعر كتبه ولا عبد مريض بعصابه؟ هو لازم برشا وقت خذالك، اما مش قد الوقت اللي عديته في حتى مكياجك. en tout cas تفرجوا في الكليب توا تفهموني على شنو نحكي. تي حتى عزيزة بولابيار كركتها معاها. ايه يا شيخ، ايه يا شيخة، ايه بقى يا شيخة، ربنا يهد المفتري يا شيخ. ونتعداو للخبر الثاني في جريدة الشروق، اشتباكات عنيفة بين قوات الأمن وعناصر إرهابية بأريانا. MBC Action تقدم لكم فيلم الضرب عند راسي يا جماعة. ونتعداو تو للجريدة الإلكترونية أرابيست اللي فيها تقراو article على سيادته يحفظ ويبقيه حتى يوفى وقته. المرزوقي مكتوب دعا رئيس الجمهورية المؤقت نواب المجلس الوطني التأسيسي عبر إرساليات قصيرة SMS لحضور احتفال بالقصر إلخ إلخ إلخ. زعما إيش كتب لهم؟ تعالى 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 تعالى. تي ليه هاوش قال لهم سيكن وحده قاعد في وسط الوفود اللي استدعاهم. ما تفوتنيش أنا وحدي، ما تفوتنيش أنا وحدي، ما تفوتنيش أنا وحدي، نتبربس وحدي معاهم. أهوكا ما خلوهاش بيك، كل واحد جاي يروح بكواتر وتصويره معاك. صحة. ونوفيو بال interview اللي عملته جارتنا شمس FM مع الاستاذ قيس سعيد. تهنى يا monsieur، jamais نتبولد عليك، قبل كي كنت نقعد في اخر l'amphi اي، اما توا كبرت ça y est. ولا حول ولا قوة الا بالله، ولا حول ولا قوة الا بالله. ايه قلت لك كبرت مش توكلت. الحاصل سي قيس سعيد قال انه عدى اكثر من 25 سنة وهو يفركس على كلمة دستور في اللغات القديمة، وشوفوا شكون حطولنا يكتب فيها الدستور. ومرة يقول إنه ضعف دستور البرجبية ولا يتذكر لوثة 19 فصل قد رتقتها المنظومة النوفمبرية. هشومي هشومي أكاهو micro-ondes وفات، وكان عندك خبير بيت هات ميكرواند.